اسعد الايام، شنو احوالكم؟ ان شاء الله تكونوا الناس الكل بصحه وبخير وبعافيه. انا الحمد لله لاباس. كيف تكونوا انتم لاباس؟ دونك شكرا لكم على تعليقاتكم، على اعجابكم، على فريمون تعليقاتكم محليهم اخلاق عاليه، وفريمون ما تنجمش تقول حاجه اخرى. كاين يعطيكم الصحه وديما يعطيكم الصحه، راهي شويه معناها كي نشكركم راهي شويه. دونك الحقيقه اليوم اخترت ما عنديش برشا قضيه، خاطر عندي معناها الفطور عندي معناها حاجات من البارح الحقيقه معاودتها من الصغار وراجلي. كيف تبدا حاجه معناها كيما نقولوا احنا حاجه معناها بيتا ناكلوها، ما عندي حتى مشكل معناها نسخنوها نزيد معاها سليطه حاجه وناكلوهم. دونك ما فماش حتى مشكل بالنسبه لهذا، خاطر فما ساعات حتى الصغار ما يحبوش وكل. هو كيستيون نتاع استئناس معناها انسان صغار. حتى واحد كل يوم شي طيب كل يوم راهي بالحق تتعب على الاخر، سورتو مع قرايتهم وكل. دونك بغيف باش نعملوا الكيكه نتاع باش نعملها بالبنان وبيبيتو شوكولا. قعدوا عندي هكا الكعبات تاع البنان ولاو هكا ما نعرفش كيفاش كحله شويه. قلت الصغار كي بداو هكا ما ياكلوهمش، تقول كذيك كحله ما ناكلهاش بور دير معناها. دونك وخذيت هكا بيبيت شوكولا، تاخذوا الكميه اللي تحبوا عليها انتم. قلتش نعمل لهم هكا كيك للبوتي هكا. كان فضل فطور الصباح خير وبركه زاده، وما نعرفش واش نعمل في الدار، مش نخمل، مش عارفه. حاصله هاكم انتم معايا وتو تشوفوا شنو باش نعملوا نهار اليوم. ان شاء الله يكون روتين خفيف وظريف عليكم. نحاول باش ما نطولش باش نجموا انتم تتبعوني للاخر. دونك خديت هوني سلادجي ندور هكا شويه، ريتو الغب نتاعي محلاها ندور نوريكم. بي دونك هذه السلادجي نتاعي. دونك باش نبداو بكعبه البنان. من بعد هكا شويه باش نحط كعبه البنان نتاعي. ولا هي ايدي ساعات حتى كي واحد يبدا كعبات هكا يبداو. انا خاطر كحال وفيسع مش عارفه علاش، مش عارفه معناها. والصغار كي يبداو هكا تقولك ما ناكلش. انا خديت 4، تاخذوا تحبوا تاخذوا معناها نتوما زاده بين 3 و4 ولا حتى 3 نجموا. راه انا خاطر هذوما الكل قلت يلا خلينا نحطهم الكل ونرتاح منهم. دونك باش نخدموهم معناها هكا بالفرشيطه، مش نستحقوا لا غبو ولا حتى شيء، هكا بالفرشيطه. توا ناخذ سكر فاني. كان عندكم سكر فاني ليكيد نجموا تحطوا. ناخذ هكا سكر فاني. انا السكر فاني هذايا بالطعم تاع فلور دورانجي ميزار محلاها معناها. سي والله ايدي محلاها عملوها هكا بالميزار، وحتى كي طيب وكل تجي الريحه معناها ميزار فريمون محلاها. بنخلطوا هكا المكونات نتاعنا الكل. نحطوا هذا دو كوتي. ناخذوا سامحوني نحطوا العظم ساعه بعد نخلوا دو كوتي. عندنا 3 كعبات. باش ناخذ السلادجي نتاعي هذه. باش نحط هوني 100 غرام سكر. انا السكر هذا سكر غو نستعمل فيه. تحطوا السكر العادي نتوما كان تحبوا هذاك الابيض تستعملوه. وباش ناخذ 300 غرام فرينه. معناها الكيس نتاعي فيه 100 غرام باش نحط 300. الكل مع بعضه. نزيدوا هوني كيس سكر معناها لوفور خميره الجاتو. هوني راهو ثم شكون يخلط العظم مع السكر مش مشكل. انا هكا عملته مع الفرينه طريقه تحفونه برشا، جربوها تشوفوا نتوما ياسر تحفونه. دونك نرجع هوني نبدا بشويه نضيف الخليط ونخلط. هوني باش نضيف 100 مليلتر زيت. انا حطيت زيت نباتي، تنجموا تحطوا زبده كيف ما تحبوا نتوما. باش ناخذ انا المول نتاعي هذايا المول نتاع الكيك. دونك دهنته بالزبده وحطيت بابي كويسون. نتوما كيف ما تحبوا تنجموا تاخذوا المول اللي تحبوا عليه. انا خاطرش نعمل كيك دونك خديت مولا كيك. باش ناخذ جوست النص نتاع الكميه نتاع الشوكولا، نص نتاعها هكا هاو باش نخلط. نصب المكونات نتاعي. الفور 180 درجه من غير مروحه. بسم الله. جوست
هكا. ناخذ البقيه نتاع الشوكولا نتاعي نحطها هكا من فوق، صغار يشوفوا على هادي. فوالا نحطوها في الفور ونطيبوها ونرجعوا. فوالا قداش الكيكه محلاها، ياسر ياسر بنينه، بقتها بنينه بنينه بنينه. باش نعمل قهوه هكا، مش قهوه بون، هذيك الحليب وكراميل. وبعد حضر هوني القهوه. دونك هذه هي انا ديما نستعملها الكراميل. فوالا سخنت شويه حليب، بنينه برشا الكراميل. باش نحط هوني شويه هكا كل نهار كيفاش. اليوم عملت كيك، دونك حبيت نعمل هكا قهوه سورتو سخونه وشويه كيك، مره شوفان، مره كل مره حويجه هكا فطور الصباح. دونك باش نجي جوست نحط لحمه محلاها بنينه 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 على الاخر. راهو ما تراوهيش هكا هي كحله، راهو خاطر نورمال انا استعملت السكر هذيك الاسمر. فوالا سكر رو. تنجموا انتم تستعملوا السكر الابيض، انا راهي بنينه بالحق. يبداو عندكم هكا جوست البنان وتخلطوا سورتو بيت شوكولا تحفونه برشا. دونك فوالا. دونك كما نشرب هكا قهوتي فقط جوست حبيت دونك وين نفطر حبيت نحكي معاكم شويه. جاتني برشا الحقيقه تعليقات على الفيديو اللي نزلته وقتها، وريت شنو حاجات شريتهم ومنهم الحنه. فوالا بالنسبه للحنه اللي قلت انا ديما نستعمل الحنه، معناها تقريبا سنوات الحقيقه ملي انا صغيره ديما نستعمل الحنه. بعد قصيت، من بعد رجعت للحنه لعده اسباب. نرجعوا 5-6 سنين التالي. دونك هي حكايه باش نختصرها انا هاكا باش تكونوا نتوما زاده عندكم اون اكسبيريونس منها الحكايه هذيك. وكل انسان بطبيعه الحال كي يحكي على تجربه ديما تقع تجربه تخصه هو، ولكن ما فيها باس نجموا زاده نفيدوا الناس. بسم الله. دونك 5-6 سنين التالي جات بريود كانت تذكروها كلها نتاع الكيراتين والكل والسوان نتاع لي شوفو وكل. دونك طلعت فريمون جات اون بريود 5-6 سنين جو مو رابيل هكا كان مش اكثر. دونك جات البريود هذيك انها الناس الكل تحكي كان على الكيراتين. مازال وقتها في تونس يجيبوا وقتها دي برودوي من لبنان حاصل. دونك ورا ديما اختي، انا عندي اختي صغرونه ديما الام بيان معناها تو سكي نوفوتي والكل ديما تبع. دونك ريتها ديما تعمل لي كيراتين وكل، عجبني شعرها محلاه ونقول فريمون فيه سوان والكل وبرشا حاجات. بغيف دونك جاي يو ليدي ان جور نهار من نهارات مشيت قلت حتى انا باش بوركوا با. انا شعري الحقيقه بوكلي، معناها شعري انا بوكلي على الاخر. دونك كيف ما كي نغسلو والا ديما بوكلي. دونك ديما هذيك هي كاليتي دو شوفو. دونك قلت باش نمشي نعمل هكا سوان والكل، بوركوا با هكا نعمل كيراتين والكل. وحصل ما لكم في الحسبان. بالحق كي نتذكرها هي حاجه تعديت، اما كي نتذكرها سيتي فريمون اون موفيز اكسبيريونس عندي انا. كان تجربه صعيبه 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 برشا. وتقريبا معناها عندي معناها هكا ساعات مع خوتي البنات هكا نرجعوا هكا بذكريات ساعات تقول يا جيت برودوي جديد ما تحبش تجرب. دونك يبداو هكا نولي انا نقول لها شنو معناها نرجع للذكرى هذيك اللي خايبه على الاخر. دونك جيتي مشيت معناها وكل عملت الكيراتين روحت وكل، خاطر يلزمك انت تغسلوا حاجه هكا. دونك بريود هذيك انا مسافره لفرنسا. دونك قلت فوالا جو مفير بيل فوالا. وباش نطلع وقتها سيتي فان دلاني، قلت باش نطلع وقتها والكل. دونك إبا سيتي الكاتاستروف بعد الدوش. دونك بعد ما غسلت شعري تقريبا ما نجمتش نخرج من السال دو بان لانه شعري كله قعد في البينوار، معناها قعد في البان. ما فهمتش حتى شيء. دونك كلمت اختي فيديو وكل، اختي صغيره لان هي تعرف. دونك كلمتها قلت لها انا مشيت عملت كيراتين وكل. قالت لي شبيك ما قلتليش وكل. بون قالت لي سي با غراف. قلت شو بون. قالت لي شنو نوع البرودوي اللي خديته كيفاش عملت. بديت تسمي لي في حاجات. قلت لها انا ما نعرفش اللي تسمي لي فيه انت اوكين ايدي. معناها انا سي توتي معناها اي كومبري، معناها ما شريت حتى شيء. انا هي شريت كل شيء وعملت كل شيء. اي با
قالت لي انت غسلته، قلت لها غسلته مي شعري، قالت لي بون بوتيتر سي اون رياكسيون والكل، وهي ما حبتش ترجعني كان هي عارفه الفيغيتي يا اختي. قالت لي امشي اعمل معناها فيسع شيحو توا من بعد يرجع نورمال. انا كي شيحته تفجعت، شعري من قبل كان احسن، معناها كي نشيحو يولي بوكلي حلو. هذايا لا تفهموا بوكلي، لا تفهموا مغبغب، لا تفهموا مهيج، لا تفهموا حتى شيء، منظر فيه هو لطف فريمون. وراجلي قال لي عليه انت كان بوكلي حبيت تبدل والكل. كي راني انا بديت نبكي وتاكل بعضها والكل، وكلمت ما واخواتي وكل حاصل. قالت لي اختي امشي ارجع لها قولها اعطيني نوع البرودوي اللي استعملته لي. رجعت حتى حد ما حب يجاوب. تكلمت هدقيت الباب، سي صالون تري كونو راهو مش معناها حتى حد ما جاوب. دونك سيتي فريمون بوندون ان ان اي دمي وانا سو تريتمون. شهر لا تنجم راهو سي كي نحكيها بوتيتر توا سيتي باسي والحمد لله والكل، اما سور لو شون راهو سي تري شوكون. ريت شو معناها شوكون تلمو ما تعرفش على روحك. شعرك ما تنجمش تدوش خاطر انت كي تغدوب ما تغسل شعرك شطر يقعد في البينواغ. الجلده نتاع شعرك تحسها تحرقت. البرودوي ابارامون سيتي بيريمي اللي استعملته، سيتي معناها سيتي با ان برودوي دو كاليتي، والا خذيته لو موان شير حبت تعمل لي بيه. يمكن عرفت لي انا ما نعرفش معناها والكل. بوتيتر سا جور او كي بدا واحد تبع حاجات ما يعرفهمش توسكي، خاطر مش واحد تبارك الله مش كل شيء باش يولي هو كل يوم حاجه جديده. بون مي سيتي دونك بريود هذيك طلعنا لفرنسا. دونك جي بري ان رونديفو من تونس للدان ديرماتولوج. طلعت دونك عمل لي بيان سور دي زاناليز وبيلان وخبابل خاطر غادي يقول لك سافيان دو. هوني قال لي استعملت، قلت له انا عملت كيراتين، قال لي سي دو معناها نورمال سافا باسي. عطاني دي شامبو تريتمون مي ما تعدى حتى شيء معناها. انا ما عادش ناكل بوتيتر سي لي تاب سيشيك زاد خاطر يبدا واحد نفسانيا نتاعب، دونك ما عادش يحب ديرماتولوج في فرنسا. دونك مشيت عملت عطاني دي بيلان وبرشا حاجات وكل بطبيعه الحال. عطاني انا ان تريتمون حاصل تقول قفه، عرفت واحد مشي يقضي وروح باك القفه، عرفتوها القفه الزمنيه المعبيه الى هكاك. هذا شامبوان، هذا سبراي، هذا لوسيون، هذا الكومبريمي دو سوار، هذا كومبريمي دو جورني. معناها ليستا كامله شنو ناكل شنو ما ناكلش. با دو سكر با دو كافي با دو تي، تاكل جوست حاصل تعرف واحد كان في حاجه ودخل في حاجه. انا هكاك كنت في حاجه ودخلت في حاجه كما نقولوا احنا. كنت عامله جو وجي فولو معناها انا نعمل حاجه هكا ونتمتع بها والكل. يا اخي رصات لي معناها في فريمون هذيك عام ونص، سيتي فريمون عام ونص بالضبط سو تريتمون. استعملت التريتمون نتاعو هو بوندون 6 موا. بعد حسيت معناها بشويه قلت بون يزيني من لي كاشي وهذايا شامبوا وتخلط، وهذايا نهار تغسل نهار ما تغسلش. حتى كي تبدا شويه انفيتي ما نجمش خاطر ما تغسل شعرك لانه نهار بنهار. دونك نهار تغسل نهار ما تغسلش، نهار تحط الكريم معناها دي زامبول هذوك، نهار لي حاصل يلزم واحد ما عنده حتى شيء. قلت انا مانيش ناقصه هذيك ديجا يفو كو جو بون اي ايدي فريمون لو تريتمون هذاك اي ايدي بوركوا با. لكن اكثر حاجه ساعدتني هو انا بعدت على توسكي بيو توسكي شيميك، حاجات لي تانتور لي شامبوان لي كريم لي زويل الكلها بيو، الكلها بيو. نقول ما يصيرش ناخذ حاجه واحده بيو خير من ناخذ 10 حاجات وهما معناها سافا با. دونك والحنه دونك فوالا هذه الغروسو مودو اللي حبيت انا جو بارطاج افيك فو. الحنه خرجتني بالحق. مره امي هيك قلت لي امي اجا نقول لك ارجع كيما قبلتي. قالت لي وانتم صغار تيرا نعمل لكم الحنه ونخلطها ونحضرها وما شاء الله عليكم وتقعدوا. قالت لي بالصيف كامل نعمل لكم وشعوراتكم ما شاء الله عليهم. ها شنو هاو صبغه هاو قصيتها وكريمها وزيت زيتونه. بالحق رجعت كلامها هي بالحق رجعت، لاني انا قبل كنت ديما مغرومه بالحنه. انا في شعري ديما شعري طويل ديما الحنه نحبها ومحليها. دونك وليت عطاتني هي وقتها خاطر كانت امي قبل تخلطها، بعد وليت تعطيني تقول لازمك تخلطها هيك وتعملها هيك وتعملها هيك. وعطاتني اختي زاده استيس اخرى ربي يخليه لي وربي ان شاء الله لا يحرمني منها زاده. وليت ديما نعمل الحنه، وليت ديما نعمل معناها مرتين نعمل الحنه في الجمعه. نعمل لي زويل خاطر كنت حاجتي وقتها بشعري باش يهيج شويه خاطر شعري بريسك كل معناها يهيج.
هيك يرجع فيه شويه ويداوي لي شويه الكوير شيفولو، معناها كيما نقولوا احنا القشره الجلده، فوالا خاطر الجلده متهريه. دونك سيتي فريمون اون بون اكسبيريونس، جي فولو بارطاجي، حبيت نبارطاجيها معاكم. بعد شويه نعطيكم الخلطه نتاع الحنه، وسامحوني كان طولت عليكم، وجوست حبيت هكا جو بارطاج افيك فو حاجه خايبه برشا تعديت بها، وانتم زاده بالحق يفو فيغ ستوب على برشا حاجات. نرجعوا نعملوا هكا ديزويل بيو، نعملوا حتى كيما نقولوا احنا ناخذوا شامبوان حتى كي ناخذوه معناها ديما من لي فارماسي، خاطر توا تخلطت في بعضها معناها حتى في لي غون سورفاس تقعد تقول معناها نعرفش. وناخذوا معناها كيما نقولوا احنا دي ناكلوا صحيا، خاطر باهيه الماكله صحيا، نقصوا برشا في السكر، خاطر انا اكتشفت هالحاجه هذه كون السكر ياثر برشا على القشره، على الشعر وعلى الوجه اون جينيرال. هذه عرفتها انا من الطبيب اللي مشيت له في فرنسا. دونك فوالا نكمل نفطر ونمشي بطبيعه الحال نحضر لكم الخلطه نتاع الحنه، وباش نعمل هكا شويه خاطر عندي حاجه طايبه، دونك باش نعمل هكا العشاء حاجه هكا ديزو طريقه مزيانه. دونك سامحوني كان طولت عليكم، حبيت نبارطاجي معاكم نتاعي باش نعمل شعري بعد شويه. كيما قلت لكم انا نعملوا مرتين في الجمعه، ونعاود نقول راهي تجربتي انا، والحنه راهي معروفه بالمنافع نتاعها وياسر تحفونا، واذا نعرفوا احنا نستعملوها ومش نشريوها من عند اي حد. دونك انا امي كانت قبل ديما هي تعمل الحنه في الدار والكل وراق، توا انا غالب دونك بحكم برشا حاجات، دونك خاطر فيها برشا خدمه الحنه، دونك انا توا نشريها، لكن الناس نشريها من عندهم عندي تقريبا 5 سنين حاجه هكا ولا اكثر. دونك ناس محليهم، والحنه دونك متاكده 1000% انها نظيفه وكيما نقولوا احنا وفي ميزون تجيري. دونك هذه هي الكميه نتاع الحنه نتاعي. بالنسبه للون شعري انا شعري اكحل، دونك شعري اكحل، دونك باش نحب ديما هكا شعري يعطي الغفلي روج، فوالا هكا في شعري راهو مش ديما من اول مره، بشويه بشويه بشويه. توا اش قلت لكم انا مرتين في الجمعه نتحصلوا على هكا ساعات حتى على الغفلي المزيان. دونك انا هذه اللي تاخذ كميه الحنه حسب شعرك في بطبيعه الحال. دونك عندي هوني الماء، ما عادي ما في حد شيء. دونك ناخذ لي قشور الرمان، قشور الرمان كي تحبوا ترحيوهم تحطوهم ديريكت مع الحنه، اما انا هوني هذه هي الطريقه اللي نعملها. ناخذ هكا ان شاء الله خاطر امي تحضرها ربي يفضلها، ان شاء الله نسالها على الطريقه ونحاول نشاركها معاكم، خاطر تقريبا على القريب ان شاء الله الرمان والكل. دونك ناخذ هكا حتى 2 3 هكا صغيرات هوني. ناخذ التاي الاحمر هذاك، ولا نجمو ناخذوه طايب اما من غير سكر، يعني كان انت طيب التاي باش تشرب كويس تاي معناها احمر تنجم تضيفوا اذا ما فيهوش سكر، كان فيه سكر لا. دونك من بعد هذه خليوها من بعد سامحني. وفما هذايا زاده اللي قلت لكم اكتشفته عن طريق اختي ربي يفضلها، اللي هو الكركديه. هذا الحقيقه في تونس غالي برشا، لانه ماهيش حاجه ماهيش بتاعنا احنا في تونس، دونك تجي من برا. هذايا هي سبق وعملت به جو انا في رمضان ياسر تحفونته، ونخليكم الرابط في صندوق الوصف. فوالا هذايا هو هذايا دونك كركديه غالي دقيقه، ما انا خديت هذايا تقريبا حكايه 2000 او 3000 هكاك، خاطر هو ب50 الكيلو 50 معناها غالي. ناخذوا هكا كميه نحطوها، هذه زاده كيف شويه خاطر هو احمر دونك يعطي. نحلو الغاز نغليو هذا بالباهي ونرجعوا نعملوا الخليط نتاعنا. باهي نحطو هكا باش يغلى هذيك، وبعد نصفيوه باش نخلطوا به الحنه نتاعنا. فينا في الوقت هذايا باش نمشي انا الحقيقه ندهن شعري بالزيت، زيت عادي معناها اللي تستعملوه، والا تاخذوا زيت زيتونه نورمال، زيت زيتونه عادي ما يكونش جديده، خاطر جديد مش باهي للشعر. زيت ولا حتى الويل داموندوس، زيت لوز، زيت اي زيت معناها انتم ديما تستعملوه، تدهن شعرك هكا قبل ما تعمل الحنه. فوالا نرجع لكم بعد شويه. هوني صمت انا كعبات عظم قسمتهم على 2، نحيت الاصفر هذا، دونك باش نخلي هذا بالكوتي. عندي شويه سلطه فروماج هذايا نتاع همبرغر، وعندي هوني طوماط. انا قلت انا نعمل حاجه بما انه هذايا متاخد، بما انه معناها الميلانج نتاعنا قاعد يغلى، وانتي دهنت شعري بالزيت، دونك قلت يلا بوركوا با ناخذ فلفل اكحل، هوني شويه ملح، هوني عصره قارص، ناخذ شويه زيت ونحشي الكعبات نتاعي. هم عملتهم ديجا قبل، هي كيما لي زو دو ميموزا، اما انا باش نعملها اوترومون فاصون همبرغر. فوالا نحط شويه زيت
هوني كما قلت لكم بالنسبه للشعر انا شعري اكحل، دونك هذايا باش يولي لنا معناها بشويه بشويه معناها يحمر فوالا. وكان نحبوا شعرنا يبدا معناها كيما نقولوا احنا برشا فاتح، يبدا شعرنا فاتح ونحبوا نزيدوا نفتحوه. ناخذوا الحنه، ناخذوا هوني عصره باهيه قارص، ناخذوا 3 مغارف معناها هذاك خل التفاح، وناخذوا الكركم ولا ناخذوش لا قشر رمان وما ناخذوش لا كركديه لا حد شيء ولا تاي لا حد شيء. ان شاء الله بقدره ربي نعاود نكتب لكم في صندوق الوصف من لوطه معناها وين فما فلاش هكا تنزلوا عليه تلقاو، نعاود نكتب لكم ولا في اول تعليق باش نتوما زاده ما تنساوش. بالنسبه للغسيل نتاعنا للطريقه نتاعنا اليوم، هذه هي اللي انا ديما نعملها. دونك بعد ما غلينا التاي والكركديه وقشور الرمان، توا باش نصفيو شو قديش احمر. في الصيف الحقيقه فيسع انا من ذكر قبل تحط هنا للشمس معناها فيسع ما بتسخن وتولي خاصه في اوت في وسو نقولوا احنا. وتوا بما انه الطقس بدا يتبدل، دونك انا هاو كنغلي ماء هكا، نغلي معناها المكونات نتاعي الكل ونخلطها، نستناها تبرد شويه، ما نحطوهاش سخونه على شعرنا. وبعد ما بينا نحطوها بين 3 4 ولا نعملوها الصباح ونغسلوها العشيه. ديما قد ما تقعد قد ما تعطي كولوراسيون تحفونه. هذه هي غسالتنا لليوم. دونك نزيد انا هوني توا عصره قارص فوالا، نخلط المكونات نتاعي، نخلي الحنه تبرد وبعد نحطها على شعري. وكي باش نغسلوا حاجه اخرى زاده قبل ما نخليكم مع الفيديو، كي باش نغسلوا شعرنا ما نستعملوا لا شامبو ولا حتى شيء، نغسلوه فقط بالماء، معناها نظفوا جوست الحنه منه هكا هاو. نعاود نقول ردوا بالنا ديما منين ناخذوا الحنه. يلا هذه هي، ان شاء الله تعجبكم الناس الكل، ان شاء الله نكون يا ربي فدتكم في الفيديو هذا. خليوا لي تعليقات، خليوا لي الملاحظات نتاعكم وان شاء الله نجاوب عليهم. في امان الله، نهاركم اسعد الايام ونحبكم برشا. ميرسي، بسلامه.